بكم معايا في هذا الفيديو جديد. في هذا الفيديو غادي نشرح لكم شابيتر 23 او 24 من رومان Il était une fois un vieux couple heureux. دونك نبداو على بركة الله بلي زيفينمون اللي كاينين في شابيتر 23. اول événement. Quelques jours plus tard, le vieux acheta au magasin un lecteur des cassettes de Haj Belid et une lampe à gaz. قال لك من بعد ايام مني يعني بداو كيتنشروا هذوك القصائد ديالو على شكل دي كاسيت يعني اغاني. شرا بوشعيب واحد القارئ يعني مسجله باش يبقى يدير فيها الكاسيت ديال داك الحاج بالعيد اللي هو اللي كيغني يعني ديك القصائد ديالو. باش تفهموا اكثر، الحاج بالعيد هو المغني اللي كيغني لهذوك الكتابات ديال بوشعيب. دونك بوشعيب شرا واحد ليكتور يعني القارئ ديال ديك المسجله باش يبقى يدير فيها ويعطي المرسو تسمع ليهم. وشرا كذلك واحد نقول حنا لامب شحال المصباح ديال الغاز كتشعل، واحد البوله كتشعل بالبوطه، كانت شحال هذيك كتستعمل في البوادي. دونك هذا اول ايفينمون. بالنسبه ليفينمون الثاني، de retour à la maison, il confia à son épouse son intention d'écrire un poème intitulé تيسليت وأمان. قال لك بان مني بوشعيب رجع للبيت ديالو، يعني مني مشى لهداك الليكتور والكاسيت وكذلك داك اللامب، رجع للدار وقال للزوجه ديالو بانه باغي يكتب واحد القصه على واحد القصيده على واحد القصيده ديال ديك عروسه سيبا ديال الشتا، شي حاجه بحال هكا. المهم داكشي ديال القوس قوزه حاجه سيبا شي حاجه بحال هكا. ويعني فهمتي عنده الافكار، عنده بزاف ديال الحوايج، عنده اللي غادي يكتبهم، فهمتي عارف القصه كيشوفها هكا بين عينيه، وقال لها بان فهمتي عنده خصو غير يكتب. وصافي الزوجه ديالو شجعته وقالت لي بلي غادي تكون قصه وقصيده زوينه بزاف وانا ثقه فيك، وكما يعني درتي القصيده الاولى ونالت الاعجاب ديال بزاف الناس هذه غادي تعجبهم. ليفينمون الثالث وهو الاخر في هذا الشابيتر 23. En sa qualité de poète de vin, il exprima sa crainte d'une imminente sécheresse qui aurait des effets désastreux. قال لك بان بوشعيب حيت فين كانوا مسميين واحد الشاعر اللي كيكون عالم بالغيب، حيت فهمتي هو قارئ يعني عنده بزاف ديال التفسيرات علميين علاش كيكون كيتوقع شي، فهمتي عنده شي تصورات ماشي غير كيجيو كيتوقع ماشي شواف. دونك قال للزوجه ديالو ما ان فهمتي الربيع، فهمتي الشمس طاحت والشمس مرتفعه درجه الحراره، بحال اللي خايف، عنده حتى تخوف من واحد الجفاف اللي غادي يضرب القريه اللي عايش فيها هو، وغادي يخلف وراه مجموعه من يعني الاثار السلبيه بزاف وكارثيه على الفيلاج. دونك هذا اخر ايفينمون كان في شابيتر 23. دابا ندوزو لشابيتر 24 ونبداو عاوتاني نشرحوا ان شاء الله لي زيفينمون اللي فيه. دونك اول ايفينمون كاين في هذا الشابيتر. Un jour, Bouchaïb assista à l'incendie du verger de Mouh. Le lendemain, on trouva dans le verger des canettes de bière et des mégots. قال لك بان واحد النهار بوشعيب كان كيكتب بحال هكا القصائد ديالو شويه، وبدا كيسمع في هاد الغوات، يعني غوات بزاف بحال اللي واقع شي حاجه. طلب ما ترجم ويبان ليه واحد الحقل ديال واحد السيد سميتو اوموح، البستان ديالو كيتحرق ويعني طالع الدخان بزاف وما قدروش الناس يطفيوهم، يعني طفات العافيه من تلقاء نفسها، يعني ما خلات حتى شي حاجه، بقاو غير دوك الاغصان محروقين صافي. ويقول للزوجه ديالو قالت ليه مع شكون حشوم عليهم زعما يكونوا حرقوه ليه، ويقول لها ما كنظنش ان شي واحد مقصد انهم يحرقوا لي البستان ديالو، هذه غتكون غير شي غير يعني غير مع الحراره دابا مرتفعه، غير قطعه الزاج كافي انها تشعل العافيه. وبصح لا غدا وصل بوشعيب الخبر بانهم لقاو في البستان ديال داك اوموح، لقاو واحد القرعه ديال الشراب و بونته ديال الكار، يعني البقايا ديال الكار.
وهي الزوجه ديالو قالت ليه عندك الحق، يعني فهمتي شي وحدين جاو في الليل ومشاو شربوا تما وخلاو فهمتي القراعي وخلاو داك البوتات ديال الدخان في داك البستان ديال الاموح. ويعني من يصبح الحال وضربت الشمس في ديك القرعه دونك تخلف على هذاك الشيء الحريق. دونك هذا اول ايفينمون في شابيتر 24. نمرو دابا للشابيتر فون ليفينمون الثاني. Omour serait donc certainement dédommagé par les parvenus dont les fils dépravés avaient provoqué l'incendie. قال لك بان يعني بداو كيتناقش بوسعيد مع الزوجه ديالو وقال لها باللي داك امور حيت عنده بزاف د المعارف وصحابو غير هذوك اللي لاباس عليهم خدام عندهم، دونك اكيد غادي يعوضوه حيت غيكونوا هادو فهمتي ولادهم، يعني دوك اللي داروا ليه هاد سبوا ليه فهاد الحريق البستان ديالو غيكونوا غير ولادهم حيت هما اللي كيجيو من المدينه ومولفين على السكير والى اخره. وبما انه هو فهمتي هما صحابو ما يقدرش يدخل لهم ولادهم للحبس، دونك ما انا ديجا اصلا لاباس عليهم وهو خدام عندهم، دونك غادي اكيد غادي يعوضوه على داكشي اللي خسر. دونك هذا هو ليفينمون، يعني هذا الشرح ديال هذا ليفينمون هذا. نمروا دابا ليفينمون الثالث في هذا الشابيتر واللي هو كذلك الاخر. Le couple parla de la famille dégénérée de Moh, puis Bouchaïb continue à écrire son poème en fumant et en sirotant le thé. قال لك بان بوشعيب والزوجه ديالو بداو كيهضروا على العائله ديال اموح، كيقولوا بان الولد ديالو هو عاطيه واحد الحانوت في المدينه وباش يعني يبقى يبيع ويشري، ولكن ولدو مشى قمر بهم وخسر الفلوس على فهمتي الحوايج اللي خايبين خوال الخاوي وكان كيدين، دونك خرج ليه فالصو. وخوه هو كذلك يعني ما مزيانش بحال اللي هما عائلة كاملين فهمتي فاسدين اخلاقيا، ما عندهمش اخلاق ما عندهمش قيم، مش كيكسبوا فلوسهم من الحرام الى اخره. من بعد من يكملوا الهضره عليه بداو قالت لي الزوجه ديالو واخا يكون خايب يعني حشومه واحد حشومه يعني بقى في تحرق ليه البستان ديالو. المهم من بعد بوشعيب كمل الكتابه ديال داك القصيده ديالو اللي قلت لكم ديال تسليت وامان. وطبيعه الحال عزيز عليه من يكون كيكتب في القصيده ديالو، عزيز عليه بزاف يبقى يكمل ويشرب اتاي حيت فهمتي بحال يخليوه يستلهم ويعيش في داك القصيده. دونك هادو هما لي زيفينمون اللي كاينين شابيتر 23 و 24. كنتمنى انكم تكونوا فهمتوهم وصلت لكم الفكره. اللي باقي ما اشتركش كنتمنى انه يشترك في القناه ديالي، ولا عجبكم الفيديو ما تنساوش تدعموني بلايك وتبارطاجيو الفيديو مع اصحابكم اللي عارفينهم انهم كذلك يقدروا يستافدوا من هذا الفيديو. اللي عنده اي تساؤل مرحبا يخليه لي في لي كومونتير، وحتى تعليقاتكم الايجابيه شكرا لكم بزاف على التعليقات الايجابيه، شكرا وكنتمنى لكم التوفيق والى اللقاء.